السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مستر عريل وتجميعة جديدة. إن شاء الله هاي راح تكون التجميعة على أجدد كيس من شركة ايسوس اللي هو ROG Hyperion. كيس جديد وترى كثير رائع، بس أكثر إشي معيب في الكيس إنه سعره كثير غالي، $500 بالسوق الأمريكي حاليا. وأكيد التجميعة هاي راح تكون على 4090 ستريكس، وراح نستخدم المذر بورد ايسوس اكستريم Z790، وراح نعملها ووتر كاستم كول بس للسي بي يو. راح استخدم من الاي كي المبرد ال 240 الرادياتور 240 ملم، راح ابرد اثنين. المراوح من لي بتيجي 140 ملم، واكيد مع قطعه مثل هيك راح تكون بحاجه الى باور سبلاي كثير قوي، فراح نستخدم الايسوس ثور 1200 واط بلاتينيوم. التجميعة هاي راح تكون كلها انتل برعاية ايسوس ROG، كله قطع ROG. الكاستم ووتر اي كيو، والمراوح راح تكون ليون لي. راح استخدم طبعا في الستورج سامسونج برو، وللرامات جي سكيل ترددهم راح يكونوا 7200. خلينا نفوت هسه على التجميعة ونشوف كيف الشكل النهائي طلع معانا، ونحكي برضو عن التجميعة ونشرح لكم شوي لأنها كانت كثير رائعة. أول مرة بعمل التجميعة بشكل مختلف عن المعتاد. خلينا نبلش. والشكل النهائي للجهاز طبعا المعالج اللي بيجي عليه 13900K من i9 انتل. زي ما قلت الكارت الشاشة 4090 ستريكس. طبعا هي انا من عشاق ستريكس، كل شيء بجيبه من ستريكس. الكيس الجديد كثير رائع، كثير خرافي، كبير، سعره كثير غالي. خلينا نشرح لك شوي عن التجميعة وشو المشاكل اللي واجهتني. اول اشي هي بتقدر انت تحط من قدام مبرد 240 ملم، ومن فوق برضه بقدر تحط 240 ملم. بس لو حطينا ال 240 ملم ما قدروا يدخلوا المراوح بشكل مناسب، ونخلي اللي هي البانل اللي هي هاي هون البانل نخليها موجودة. فاضطريت اني احط المراوح على المبرد والزقهم تلزيق، ما دخلوا بالبراغي. هاي اول مشكلة. والمشكلة الثانية اللي واجهتني هي الكيبل تبع الكرت الشاشة. طبعا لازم ما يكون اكثر من 20 سنتيمتر. انا جبت كيبل مختلف كان شوي اطول، اتغلبت لما ركبته بس ما ركب، فاضطريت اجيب كيبل اصغر. فانه اذا انت بدك تجيب الكيس هذا اتاكد انه كيبل البي سي اي اي 4.0 يكون ما يكون اكثر من 20 سنتيمتر. طبعا خلينا نحكي شوي برضو على التبريد الكاستم اللي عملته. حاولت اني اعمله بطريقة شوي مختلفة عن الطرق الثانية، وهي انه احنا عاملين هسه حاليا بس السي بي يو. ان شاء الله يمكن بالمستقبل القريب ابدل التبريد الهوائي للمعالج للكارت الشاشة، ابدله مائي، بس مش اكيد، بس ان شاء الله يعني موجود الخطة هاي. فانا شو عملت؟ طلعت من
من اول مبرد 240 ملم من قدام بتطلعه ومنطلعه من المعالج. بس هلا انت لو منتبه ما في الا ماسورتين مبين عندك، وين باقي المواسير؟ وين البامب حطيتها؟ اللي عملته انه طلعت من المبرد ومن ورا مديته بربيش فليكسبل من ورا، وحطيت انا البامب جوا هون، فضيت لها مكان وخبيتها جوا ومشبوكه من ورا. هلا بفرجيك كيف ممكن شابكها، وبرضه طالعه من البامب من ورا وطالعه في المبرد اللي هون. فكره كثير حلوه. الراوت هذا كثير شوي رائع، والحلو فيه انه ببين لك الجهاز كلين، يعني بس مبين خط واحد في المي والباقي كله مخفي. حتى البامب خفيتها علشان بدي البانل هاي تبين. قولوا لي شو رأيكم بالتجميعة بشكل عام؟ يعني كثير حلوة. هو الشغلة الوحيدة برضه يمكن ما حدا يعجبه بالكيس انه حقه $500 امريكي، واكيد هذا راح ياخذ وقت لما يوصل للاردن. ما بعرف قديش راح يكون سعره بالاردن. اذا لاحظت هنا عاملين اضافة جديدة بتفتح، بتحط هون المفك اللي بدك اياه، وبرضه هنا بتحط البراغي اللي عندك او زيادة البراغي اللي موجودة. حركة حلوة وجميلة. يمكن تشيلها تحط شغلة ثانية برضه بتزبط. عملت تنسيق بين الالوان الاسود والاحمر والازرق. برضه ضفنا الاضافة هاي الحلوة انه تبين انه المي عم تمشي والامور تمام. لسه انا لازم اعمل الهاب، اشبك المراوح على لين لي هاب، بس ما لقيت، فوصيت واحد من هونغ كونغ يصل لهون. بس حبيت اعمل الفيديو لانه الجهاز له اسبوع جاهز وبستنى انا بالهاب نقدر نتحكم بالمراوح بشكل افضل. ان شاء الله بعلن عن فيديو ثاني وبعمل عنه بنش مارك برضه، وبنشوف كيف قدرة الجهاز على 13900 كي. وبرضه اذا لاحظت انا صرت اعمل ستورج سامسونج برو اس اس دي، فاستخدمت الام ام 2 السلوتس هنا انها ستورج احسن، لا توصيل ساتا ولا توصيل باور للستورج. حطيت فيها 2 تيرا بايت 4 تيرا بايت، كل وحده 2 تيرا بايت. اسهل تركبها بتفكها. وعندي الرامات الجي سكيل 7200 والليتنسي بيكونوا 32. جهاز رائع عجبني. سهولة التركيب على الكيس هذا بعطيه 9/10. كثير سهل، كثير فيه مجال واسع. في فلاتر من قدام، فلتر من فوق وفلتر برضو من تحت. كثير سهل، كثير في مساحة انك تعمل كرييتيف، انك تختار او كرييت نيو ستايل. الستايل اللي طلعته كثير مرتب. قولوا لي شو رايكم فيه، واذا عجبكم الفيديو او حابين تشوفوا تجميعة ثانية برضه ان شاء الله راح اشتغل على اقوى تجميعة AMD. بشكل عام هاي اقوى تجميعة انتل عملتها بسنة 2023، وراح اعمل كمان تجميعة ان شاء الله اقوى بالAMD. حبايبي شكرا لمتابعتكم، نراكم لاحقا.